30 جنيه هتعملي كميه كبيره من الشاور زي ما انت شايفه بالشكل ده. بصوا عامل ازاي، بصوا التقل بتاعه. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. النهارده بقى الفيديو بتاعنا جديد، فيديو جديد ووصفه جديده من مطبخ ايمان احمد وقناتي على اليوتيوب بيت الكرم. زي ما انا قلت لكم، انا عملت معاكم قبل كده، عملنا الصابون السائل للمواعين وعملنا المسحوق بتاع الغساله الاوتوماتيك من شركه هاي لوكس دوت شاور جيل. انا قلت لكم في الفيديو في الاخير اللي انا عملته، قلت لكم ان هم عاملين شاور جيل كمان، وقلت لكم ان انا هجيبه وهعمله معاكم. يلا بينا نشوف هنعمله ازاي مع بعض كلهم. هنا بقى هتجيبي معاكي طبق او اي حاجه، هو عباره عن كيسين، كيس جل وكيس بودر. كل المنتجات بتاعتهم ان كان صابون او بتاع الغساله او بتاع المواعين او الشاور بتاع الاستحمام، كلهم هما كيسين، كيس بودر وكيس جل. بنفضي كيس الجل الاول كده في حاجه واسعه اهوت بالشكل ده كده. بصوا البتاع دوت حلو جدا، جيبوه وجربوه مش هتندموا، صدقوني عن تجربه. لو مش جبتوه هتندموا بجد، لانه رخيص وحلو جدا على البشره، ما بيأذيش البشره لو حد خايف يعني. حلو جدا، جيبوه وجربوه وادعوا لي. هنا بقى حطيت فضيت اللي هو الاولاني، وبعد كده هنفضي الكيس البودر ولازم نقلبه كويس اهو بالشكل ده كده. هو كيس كده معجون زي الجل كده، وكيس من البودر اهم بنخلطهم. بس اهم خطوه اخلطيهم كويس جدا مع بعض كده. وبعد كده هنا عندك بقولك على الكيس مكتوب يخفف في 3 لتر، انا عملته في 2.5. زي ما انتم عارفين في الفيديوهات اللي قبل كده انا دايما بقلل نص لتر عشان يبقى تقيل معايا وحلو. هنا ده مكتوب حلو، وجبت 2.5 لتر من الميه. هتجيبي بقى ازازه البيبسي دي وبتعايري بيها، وهنا تبداي تنزلي بالميه واحده واحده، ما تنزليش بيها مره واحده وتقلبي. بص بقى عمل معايا رغاوي، بص شكله عامل ازاي. الريحه بقى في باللافندر وفي بالعود دوت. باللافندر والله ما قادره اقول لكم يعني المكان كله كان ريحته تحفه، وبيخلي الحمام ريحته حلوه جدا وناعم جدا على الجسم. فنصيحه مني جيبوه والله مش هتندموا، لانه حلو فعلا. الشركه دي منتجاتها كلها جميله، بس يا رب بقى يدرسهم كده وما مش يبوظوه ولا يخلوه مضروب ولا حاجه. بصوا بقى بعد ما خلصناه لازم تسيبيه نص ساعه. حتى التعليمات اللي على الكيس هتلاقي مكتوب عليها ان انت تسيبيه نص ساعه، هتلاقيه معاكي تقيل بالشكل اللي انت شايفاه ده كده. وتبداي بقى تعبيه في الجراكن الشاور اللي عندك. بصوا التقل بتاعه عامل ازاي، ريحته رهيبه. هنا بقى جبت الجيركن الشاور اللي كان عندي قبل كده فاضي وعبيته. بصوا الجيركن الشاور دوت انا عملت منه 2، يعني عملت ده ومليت واحد كمان. هو تقريبا جيركن الشاور ده 1.5 لتر تقريبا، هو ما عمل لي 2. ده كان عندي يعني كان فاضي عندي خلاص كده بقى عبيناه. يا رب الفيديو يعجبكم، يلا مع السلامه، باي باي.